سؤال مهم جدا، هل هذا الدايسكشن كبير بالقدر الكافي ان هو ينترفير with the normal blood flow لتحت ولا لا؟ لان احنا عندنا حالتين مختلفتين. الحالة الاولانية ان يكون عندي دايسكشن بسيط جدا، حاجة شبه كده، تمام، وحالة تانية ان يكون عندي الدايسكشن كبير، حاجة زي كده، تمام. دول حالتين مختلفتين. هذا الدايسكشن رغم ان شكله مش كويس لكنه not flow limiting. يعني ايه؟ يعني الدم لا يزال بيجد مساره بسهولة الى الديستال بارت بتاع الليمب، لكن الدايسكشن ده هيبتدي انترفير مع البلاد فلو، تمام. لو حصل كده وعمل انترفيرنس للبلاد فلو، خاصة لو زاد مع الوقت، ممكن يؤدي الى مشاكل اسكيميا للديستال ليمب. اوكي، طيب هنعمل ايه في الحالات اللي زي دي؟ والله لو انت معاك non flow limiting dissection زي ده، مش محتاج تعمل حاجة. معظم هذه الدايسكشنز بتهيل spontaneously خلاص. فانت كل اللي هتعمله انك هتخلص شغلك، هتشيل كل ادواتك، هتحس الديستال بالسز، الدورساليس بيدس والبوستيريور تيبيال، مفيش مانع انك تعمل الترا ساوند وتدوكيومنت كل حاجة، وهتقول للعيان على الورنينج ساينز. هتقول له والله لو حصل ان انت ابتديت تشوف تغيرات في اللون، او ابتديت يحصل عندك نمنس او الم في رجلك، من فضلك قول لي مباشرة. وهتجيب العيان ده هتشوفه في الكلينيك عندك بعد 3 ايام مثلا، وبعد اسبوع، وهكذا بتتابعه لغايه لما هذا الدايسكشن بيقفل لوحده، تمام. المشكله في الدايسكشن ده يا شباب اللي هو الفلو ليميتنج، انت عارف على الترابيزه ان هذا العيان لو روحته غالبا هيحصل له مشكله، تمام. هيكون الحل ايه؟ الحل يا شباب بيكون ان احنا نحاول نجيب اكسس من الناحيه الثانيه مثلا، ونخش هنا وبنحط واير، تمام، وبنحط بالون، تمام. البالون دي بنحطها وبنبتدي ننفليت البالون. فلما بننفليت البالون اللي بيحصل ان احنا بنبتدي نرد الدايسكشن فلاب دي لجوه، ونحاول نسترجع اليومن الى حد كبير، تمام. فاحنا بنحاول نسي ان بعد ما نفخنا البالون بقت عامله كده خلاص، اهي البالون اتنفخت كده اهي، وبقى الدايسكشن عامل كده. وبنعمل مثلا الانفليشن البالون ده 30 ثانيه او دقيقه وات ايفر، وبعد كده بندفليت البالون وبنعمل انجيوجرام تاني خلاص. والله لو عملنا انجيوجرام تاني ولقينا ان هذا الدايسكشن ما عادش فلو ليميتنج، خلاص يبقى احنا كده رجعناه الى نون فلو ليميتنج، وهنكمل بالايه الكونسرفاتيف ميجرز، تمام. طيب افرض حاولنا نعمل هذا المانوفر وما عرفناش نرجع الدايسكشن. طيب هنعمل ايه في الحاله دي؟ كل ما بنخلص وبنعمل انجيوجرام بنلاقي الدايسكشن زي ما هو. في الحاله دي يا شباب بقى هنحتاج ان احنا نعمل الكفرد ستنت زي ما عملنا في السودو انيوريزم، تمام. فهنيجي هنا على هذا المكان اهو، الواير بتاعنا اهو، تمام، وهنقوم حاطين كفرد ستنت كده. هذه الكفرد ستنت هتقوم ضغطه هذا السودو انيوريزم against the wall، وهيبقى فيه بلاد فلو من هنا كده، تمام. بلاد فلو هيبقى ماشي بهذا الشكل، تمام. اهم حاجه في هذه الانترفنشنز يا شباب انك تتاكد دايما في الاكسس الثاني بتاعك اللي انت بتحاول تعالج فيه ان انت انترا ليومينال، تمام. ان هذا الواير اللي انت بتشتغل عليه عشان تصلح المشكله مش ماشي جوه الدايسكشن فلاب، تمام. لان لو ماشي جوه الدايسكشن فلاب وانت عملت بالون انفليشن، انت اكشولي بتزود الدايسكشن، تمام، وبالتالي هتزود المشكله. فاتاكد ان انت انترا ليومينال. طيب لو ما نفعش كل ده يا شباب، هنكلم الفاسكولار سيرجي ونقول لهم والله احنا حاولنا ولكن محتاجين مساعدتكم في السيرجيكال ريبير اوف ذيس دايسكشن. طيب هنتكلم دلوقتي عن حاجه ثالثه اسمها AV فيستلا. AV فيستلا، اوكي. طيب من اسمها طبعا واضح ان هي عباره عن abnormal communication ما بين الارتري والفين. طيب ايه هي العوامل اللي بريديسبوز للارتيريو فينس فيستلا؟ احنا اتكلمنا عن واحده منهم قبل كده اللي هي اللو بانكشر. اللو بانكشر معناها ان احنا عملنا بانكشر ليس في مستوى كومن فيمورال ارتري عند الليفل اوف ذا ميد فيفر، لكن احنا نزلنا ناحيه البرانشنج، وبالتالي في هذه المنطقه بيكون الارتريز والفين قربوا جدا مع بعض. فحضرتك لو عندك هنا الارتري اهو وتحتيه الفين وقمت داخل بنيدل وما اخدتش بالك، فانت كده عملت كوميونيكيشن ما بين الارتري وما بين الفين، تمام. طيب ايه اللي بيحصل مع الارتيريو فينس فيستلز دي يا شباب؟ usually بتبقى discovered by chance،
تمام، بتعرفها يا اما في اخر الحاله وانت بتعمل انجكشن، بتتلاقي ان الفين بيظهر في نفس وقت الحقنه بتاعه الارتري. دي مهمه جدا يا جماعه، حاجه نلاحظها واحنا بنشتغل الانترفنشن راديولوجي، ان الحالات لازم يكون لها تسلسل طبيعي. يعني لو انت بتحقن في ارتري، فانت هتشوف الارتري الاول، وبعد كده هيحصل كليرنج للصبغه، ومع الكليرنج الصبغه دي بيبتدي يظهر الكابيلاري فيز، وبعد كده بنبتدي نشوف الفينس فيز. تمام، لكن لو انت حقنت في الارتري وفي نفس الوقت شفت الفين، ده معناه ان في abnormal communication في الحاله دي. طيب، في معظم الاحيان يا جماعه كالعاده بتبقى صغيره وما نحتاجش نقلق عنها. تمام، بنكون كمان عندنا احساس ان هي حصلت من difficult access. تمام، احنا عارفين ان احنا بنأكسس بنيدلز، لو هي 21 جيج زي ما قلنا هيبقى فتحه صغيره جدا، حتى لو 18 جيج ستيل مش فتحه مهوله. وبالتالي لو هي صغيره ممكن نعمل conservative measures، ما نعملش اي حاجه، بنقول للعيان فقط تعالى تابعنا في العياده، بنعمل التراساوند وبنعمل دوبلر، وهي بتقفل لوحدها في معظم الاحيان. طيب، لو حصل وما قفلتش الارتيريو فينس فيسلا دي لوحدها، او العيان ابتدى يبقى سيمتوماتيك. يعني ايه سيمتوماتيك يا شباب؟ لما احنا بنعمل الكوميونيكيشن ما بين الارتري والفين ده، يبتدي الهاي بريشر اللي في الارتري يتنقل للفين. تمام، فاللي بيحصل ان الفلو في الفين بيزيد قوي، فبيبتدي يحصل سويلنج. تمام، يتلاقي العيان ابتدى يحصل له lower extremity swelling لو احنا عاملين femoral access. في نفس الوقت الفلو في الشريان قل لان معظمه بقى شنطد للفين، فتبتدي تظهر عندنا ischemic manifestations. خلاص، تلاقي العيان ابتدى يقول لك انا رجلي بقى لونها ازرق، ما كانتش كده بالشكل ده قبل كده. دي كلها اللي احنا بنسميها الستيل فينومينا. تمام، ستيل يعني ايه؟ يعني كأن الدم اتسرق من الارتري راح للفين. طيب، زي ما قلنا لو حاجه صغيره ما بنعملش اي حاجه كونسرفاتيف، لكن لو حاجه زي كده ممكن نجرب ان احنا نعمل الالترا ساوند جايدد كومبريشن. لو انت شايف هذا الكوميونيكيشن، هتيجي بالالترا ساوند بروب بتاعك وتضغط هنا وتحاول تشوف اذا كان ممكن تقفل هذا الكونكشن ولا لا. لو ما نفعتش هيبقى غالبا الحل زي ما عملنا في حاجات قبل كده، هو الكفرد ستنت. هنيجي لو عندنا هنا الشريان اهو، تمام، والفين كان ماشي هنا جنبه اهو، وكان في عندنا هنا كونكشن اتعمل، فبالتالي بقى عندنا اي في فيسلا حاجه، قوم حاطط كفرد ستنت هنا كده، فعزلت هذا الكونكشن، بالتالي الدم هيمشي في هذا المسار، مفيش حاجه هتخش هنا، وده هيقفل مع الوقت لوحده. تمام، يبقى ده موضوع الستنت جرافت. طيب، ما عرفتش اعمل الستنت جرافتنج دي، او عملتها وكان في مشاكل، او حسيت ان انا مش هقدر اسيطر على الموضوع بهذا الشكل، يبقى الحل الاخير بالنسبه لنا هو الجراحه، الاوبن سيرجري. تمام. طيب، نيجي لمشكله اخرى يا شباب، اللي هي مشكله ان يحصل عندك ثرومبوسس او امبوليزم او اسكيميا. تمام، دي من اخطر المشاكل اللي ممكن تحصل يا جماعه ككومبليكيشن للفاسكولار اكسس، لان طبعا لو حصل اسكيميا لللور اكستريميتي لمده طويله ممكن يحصل عندنا مشاكل كتير جدا في اللور اكستريميتي. تمام. طيب، هو ايه اللي بيحصل لو احنا رسمنا الشريان بتاعنا اهو، وحضرتك حاطط الشيس اهو وبتشتغل؟ تمام، في اسباب كتير جدا ممكن تؤدي الى الثرومبوسس، منها ان انت تكون حقنت بالغلط حاجه بارتكل صغيره اشتغلت كنايدس ان هي تؤدي الى حدوث كلوت. اوكي، عشان كده دايما يا جماعه بقول لك لما بتيجي تحقن اي حد بيديك حاجه، لو سمحت بص في السيرنج، لان انت ما ينفعش تاخد كل حاجه وتحقنها مباشره. بص في السيرنج، ممكن تلاقي بلاد كلوت صغيره من كنت عملت اسبريشن مثلا والفني ما عملش فلاشنج للنيدل كويس، او ما عملش فلاشنج للسيرنج كويس، ففي حته بلاد كلوت. تمام، يبقى لازم تاخد بالك من كده. في بعض الاحيان دي بتكون امبولس، يعني العيان كان عنده مثلا اثيروسكليروسس هنا، وانت عملت مانيبيوليشن فقمت مطير حته من الاثيروسكليروتيك بليك دي هنا في اليومن.
هذه الأثيروسكليروتيك بليك دي كانت نايدس اتعمل عليها ثرومبس. تمام. طيب من الأسباب المهمة واللي اتكلمنا عليها قبل كده يا شباب إن حضرتك ما تكونش موصل الشيس بتاعك بالسيلين فلاش. تمام. احنا اتكلمنا قبل كده إن الشيس الدم هيرجع فيه، لكن الحاجة الوحيدة اللي هتخليه ما يطلعش لبره هو وجود الفالف. لكن في نفس الوقت لو انت بتعمل لونج انترفنشن لفترة طويلة فانت محتاج ان انت تبقى عامل دايما سيلين فلاش، بحيث انك تبقى واشنج دايما هذا الشيس ما يبقاش فيه اي امبلس او كلوت. تمام. طيب الكلوت دي او الثرومبس هتظهر ازاي؟ ليها مظهرين. المظهر الاولاني ممكن يكون عبارة عن حاجة زي فيلينج ديفكت فلوتنج كده، يعني انت بتحقن الصبغة والصبغة مورياك حاجة فلوتنج في الشريان. تمام. فيلينج ديفكت، انت المفروض ما تشوفش اي فيلينج ديفكت. تمام. او يكون حظك اسوأ من كده وتكون كومبليت كلوت، يعني انت بتحقن الصبغة ومرة واحدة تلاقي شارب كات اوف ومفيش اي حاجة بتنزل ديستال. ده معناها ان الكلوت دي مالت كل الشريان ديستالي. تمام. طيب هنتصرف ازاي في الحالات اللي زي دي يا جماعه؟ الحالات اللي زي دي طالما انت على الترابيزه وشفتها انت محتاج تتعامل معاها. هتتعامل معاها ازاي؟ غالبا اللي بنعمله دلوقتي هو ان احنا بنعمل اسبريشن للثرومبس او الكلوت دي. تمام. في شركات عامله اجهزه مخصوص للسكشن، تقدر تعمل سكشن للكلوت، زي مثلا بنمبرا ليها اجهزه كامله، سيت اب كامل عشان تقدر تعمل بيه سكشن ثرومبكتومي. تمام. فبتحط القسطره بتاعه السكشن دي هنا وبترن اون ذا سكشن، بتشفط الكلوت، تعيد تاني الانجيوجرام تلاقي ما عادش هذا الفيلنج ديفكت موجود وفيه فري فلو اوف كونتراست، يبقى انت كده اتعاملت معاه. ممكن تجربها هنا كمان. تمام. تحاول تعمل سكشن. طيب افرض ما عنديش هذه الامكانيات، اعمل ايه في الحاله دي؟ لو الامكانيات دي مش موجوده حاول تستخدم وايد بور كاثيتر. يعني مثلا لو عندك 7 فرنش كاثيتر حاول تدخلها وتعمل السكشن ده، مجرد هتحطها قدام الكلوت وتسحب. تمام. طيب والله نجحت انك تسحبها كويس جدا. طيب افرض بقى ما نجحتش انك تسحبها وكان متبقي، ممكن في الحاله دي يا جماعه تعمل بها ايه؟ تعمل تي بي اي ثرومبولايسيس. هتقوم جاي هنا ومدخل قسطره وحطران تي بي اي ده ثرومبوليتيك ايجنت، هتعمل له راننج في الكلوت بحيث انه يسيح هذه الكلوت. هذه الطريقه ليها ميزه وعيب. الميزه ان هذه الكلوت سو فريش، وبالتالي التي بي اي غالبا هيقدر يعمل لها ديزولفنج بشكل كويس، وغالبا تاني يوم لما تعمل الفولو اب بتاعك هتكون ريزولفد. العيب ايه؟ العيب ان التي بي اي ده يا شباب حاجه ليتك، فليه طبعا زي ما حضراتكم عارفين ليه شروط كتير قوي انك تديها. في نفس الوقت لازم تحط العيان في اي سي يو اوفر نايت، لان ممكن العيان يحصل له هيموراجيك كومبليكيشنز. بيبقى محتاج فولو اب لبارامترز معينه عشان تبقى متاكد ان انت within the therapeutic level. في نفس الوقت انت غالبا عندك فتحه في شريان هنا، فانت عندك already risk of bleeding. تمام. فانت كده بتزود الريسك of bleeding. في الحاله دي يا شباب انا نصيحتي ليك اذا وصلت للنقطه دي ان دايما تكوردينيت مع دكتور الاي سي يو ومع الفاسكولار سيرجن. تمام. لان الامكانيات مختلفه من مكان لمكان، على حسب مكان البراكتس بتاعك وما هو متوافر فيه. الافضل هيكون انك دايما تتكلم مع التيم اللي شغال معاك. فلو والله الاي سي يو تيم از اوكي ان هو يتابع الحاله بتاعتك اوفر نايت والفاسكولار سيرجن متوافر، يبقى خلاص ممكن تعمل كده. طيب لو والله انت اتكلمت مع الاي سي يو مش مرتاحين لكده والفاسكولار سيرجن از ويلينج تو جو ان ويعمل سيرجيكال ثرومبكتومي او امبلوكتومي، يبقى انت ممكن تختار الحل بتاع السيرجري. تمام. يبقى اذا دي من الحاجات اللي هتحتاج كوردينيشن مع التيم بتاعك. هنعمل حلقه بعد كده عن الثرومبولايسيس والثرومبكتومي، فهنأجل ده لحديث في وقت تاني ان شاء الله. طيب نيجي لكومبليكيشن اخرى يا شباب، دي مهمه برضو، اللي هي الريتروبريتونيال هيماتوما. تمام. وجود هيماتوما افتر الانترفنشن يا شباب، خاصه لو بنحاول نعمل كلوجر بالكمبريشن ميثود، حاجه مش انكومن. تمام. يعني هتلاقي ان في هيماتوما في معظم الاحيان، ولكن في كتير من الاحيان بتكون الهيماتوما دي حاجه صغيره جدا ما بنحتاجش نعمل لها اي حاجه. لكن ده مختلف عن الريتروبريتونيال هيماتوما اللي بيبقى فيه نزيف كبير بيبتدي من منطقه الجروين ويبتدي يطلع
على البلفس وعلى الابدومن. ده موضوع تاني محتاجين ان احنا نتعامل معاه. طيب ايه هي الريسك فاكتورز اللي بتخليني اخاف ان يحصل عندي ريتروبريتونيال هيماتوما؟ اهم ريسك فاكتور يا جماعه هو الهاي بانكشر. لو تفتكروا المره اللي فاتت احنا قلنا ان في حلقه قبل كده اتكلمنا على ان افضل بانكشر هو اللي يكون فوق مستوى البايفوركيشن وتحت مستوى الانفيريور ابيجاستريك ارتري. تمام، ولو ده الانفيريور ابيجاستريك ارتري ودي البايفوركيشن بتاع الكومن فيمورال ارتري، لو الاكسس بتاعك كان عند هذا المستوى او اعلى غالبا هيبقى في ريتروبريتونيال هيماتوما. هنعرف منين ان في ريتروبريتونيال هيماتوما؟ معظم الاحيان يا شباب انت بتعمل الكومبريشن بتاعك، كل حاجه شكلها حلو، بتحط الدريسنج بتاعك وبتطلع العيان للفلور. تمام، طيب ايه اللي هيحصل؟ ان العيان بعد كده هيبتدي على الفلور يبتدي يقول انا حاسس بان في الم كتير قوي في منطقه الجروين دي، او تلاقي ان ابتدى يحصل سويلنج للمنطقه دي كلها. العيان ابتدى يجيله هايبوتنشن ومش عارفين سببه ايه، بيدوا له محاليل مش عارفين سببه ايه. ابتدوا يعملوا الاتش اند اتش ويشوفوا الهيموجلوبين والهيماتوكريت بينزل لتحت ومش عارفين السبب ايه. في الحاله دي في معظم الاحيان العيان اوريدي بيقوم معمول له سي تي اي او بيتعمل له سي تي ابدومين، لان اللي بيبقى تيكن كير للعيان بيحس ان في حاجه غلط. اول لما تعمل السي تي اي او السي تي ابدومين هتشوف طبعا الريتروبريتونيال هيماتوما بالشكل اللي احنا عارفينه في الاشعه، وممكن تشوف اكتيف اكسترافازيشن. اوكي، طيب هنتعامل مع الموقف ده ازاي؟ والله على حسب يا جماعه العيان الستيبل ولا مش ستيبل. خلاص، والله لو العيان ستيبل هنبتدي بكونسرفاتيف ميجرز. ايه هي كونسرفاتيف ميجرز؟ بنقول للدكتور اللي اخد باله غالبا العيان في الحاله دي هيتنقل للاي سي يو، فبتقول له والله ابتدي بالفلويد ريسسيتيشن، ادي للعيان محاليل عشان نحاول نعوض الفقدان اللي بيحصل في الفوليوم ده. تمام، هتقول له اديله بلاد ترانسفيوجن عشان الاتش اند اتش اللي نزل لتحت ده هتحاول انك تطلعه لفوق. تمام، مهم جدا يا شباب العيان لو عنده كواجيولوباثي لازم يتعالج. تمام، فلو احنا عندنا اي ان ار قليل هتقول له لو سمحت ان الاف اف بي دلوقتي حالا. لو العيان البليتلتس بتاعته قليله هتقول له ترانسفيوز بليتلتس. تمام، لو العيان على انتي كواجيوليشن معين، ادويه معينه، ممكن تستخدم ريفرسال ايجنتس عشان تحاول تسيطر على الموقف ده باسرع ما يمكن. طيب ليتس سي بقى العيان ابتدى يبقى انستيبل، يعني هم بيعملوا كل ده ومش قادرين يسيطروا على الوضع. تمام، هنا بقى لازم تبتدي انت تتدخل بافكار جديده. غالبا هتحتاج تاخد العيان على الاي ار سويت وتعمل انجيوجرافي عشان تشوف ايه المشكله بالظبط واذا كنت ممكن تحلها اندوفاسكولار ولا لا. طيب قبل ما اقول هنعمل ايه في الاي ار سويت، عايزك تعرف يعني امتى لازم تاخد فعلا العيان في بارامترز كده يا جماعه مع الوقت بتعرفها. تمام، يعني لو لقيت ان العيان ابتدى الضغط بتاعه مش بيظبط مع الفلويد ريسسيتيشن ومع البلاد، تمام، ترانسفيوجن، اتلاقيت مثلا ان انت نقلت 4 يونتس اوف بلاد او اكتر في خلال 24 ساعه، اتلاقيت ان العيان ابتدى يحطوه على فازو بريسورز. تمام، اتلاقيت حاجه بنسميها inappropriate response to transfusion. يعني ايه؟ يعني احنا لو عندنا مثلا الهيموجلوبين 13 مثلا ونزل مع القصه دي ل8، تمام، ده اكيد العيان ده بينزف. تمام، فانت هتديله 1 يونت بلاد او باكد ار بي سيز. تمام، المفروض ال1 يونت دي يا جماعه ترفع الهيموجلوبين 1 بوينت. تمام، وترفع الهيماتوكريت لو انت بتستخدم هيماتوكريت في مكانك حوالي 3 بوينتس. تمام، وبالتالي لو هو قال لك انا اديت للعيان ده 3 يونتس فانا متوقع ان هو يعلى 3 نقط، فالمفروض ال8 دول خلاص هيبقوا 11. قال لك ان انا بعد 3 يونتس بقى 8 ونص، لا ده inappropriate response، ده معناه ان انا بدي الدم من ناحيه والعيان بينزف من ناحيه تانية. تمام، يبقى دي هي الكلينيكال ساينز اللي نعرف منها ان احنا محتاجين ناخد العيان للاي ار سويت. تمام، طيب هنعمل ايه؟ هنعمل انجيوجرام ونشوف ايه المشكله. لو كانت المشكله ان في برانش صغير احنا عورناه مثلا واحنا بنشتغل ليتس سي مثلا انفيريور ابيجاستريك ارتري، انت ممكن تخش وتعمل له كويلنج اهو، هتعمل له كويلنج فتوقف النزيف. او لو مش قادر تعمل كويلنج ممكن تخش مثلا تعمل جيل فوم. تمام، فلو هو برانش وهو اللي بينزف هنتعامل مع هذا البرانش. لكن ليتس سي ان المشكله في الشريان نفسه،
ان في فتحه كبيره اتعملت في الشريان وفعلا الشريان بينزف. ففي الحاله دي الافكار واحده، ممكن نحط زي ما قلنا ستنت جرافت كده بحيث ان احنا نقفل الفتحه دي، او ان احنا نتكلم مع الجراحه. تمام. انا نصيحتي لحضراتكم دايما ان في الحالات اللي فيها كومبليكيشنز دي دايما خلي عندك تيم. تمام. يبقى معاك حد بتثق فيه في الاي سي يو وحد بتثق فيه في الفاسكولار سيرجري، وبتكلمهم على طول وبتوصلوا لبلان مع بعض. تمام. طيب هل في حالات محتاج اروح على السيرجري على طول من غير ما اعدي على الانجيو سويت؟ في حالات، يعني لو لقينا ان العيان is getting very quickly unstable، تمام، وبالتالي مفيش وقت ان انا اخش واشوف ايه اللي بيحصل واذا كنت هقدر اقفله او لا، او لو rapidly expanding retroperitoneal hematoma. يعني ايه يا جماعه؟ الابدومين فيها حاجه اسمها زي ما في compartment syndrome في الابر extremity وفي اللور extremity، في compartment syndrome برضو في الابدومين. تمام. فلو في retroperitoneal hematoma كبيره بتبتدي تضغط على البلاد فيسلز، بتبتدي تضغط على النيرفز، فالعيان ممكن يبتدي يبقى عنده ischemic symptoms، العيان ممكن يبتدي يبقى عنده neuro symptoms، يبتدي يقول لك ان في الم في رجله او في تنميل. ده معناه ان الريتروبريتونيال هيماتوما دي كبيره جدا ومحتاجين ان احنا نخش ونتعامل معاها باسرع وقت ممكن. خلاص يا شباب، يبقى بكده احنا غطينا 5 من المين كومبليكيشنز اللي موجودين في الانترفنشنال راديولوجي في الفاسكولار اكسس. ان شاء الله ما يحصلش مع حضراتكم اي حاجه من هذه الكومبليكيشنز، ولكن لو حصلت انت دلوقتي عندك الجوريزم في دماغك، هتبقى عارف امتى تقدر تعمل انترفنشن وامتى تطلب مساعده. اتمنى تكون الحلقه دي عجبتكم وفادتكم، وان شاء الله اشوفكم في حلقه قادمه قريبا ان شاء الله. شكرا جزيلا.